بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. يا عزيز يا الله يا مجيد يا الله يا لطيف يا الله يا كريم يا الله. اللهم أنت ولينا اللهم أنت نصيرنا اللهم أنت هديتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل عبادتنا اللهم تقبل صلاتنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صدقاتنا اللهم تقبل جميع أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض اشف مرضنا يا قاضي الحاجات اقضي حاجتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. رب ارحمهما كما
وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزيد أخلاقهم وأنزل بهم بأسك الذين تردوا عن القوم المجرمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أذل الشرك والمشركين اللهم أعز الجهاد والمجاهدين اللهم أصلح شباب المسلمين اللهم أصلح قيادة المسلمين اللهم أنت السلام ومنك السلام